Hi صبايا، أنا سارة. اليوم عزيزاتي بهذا الفيديو محضرت لكم Pop Fit 16، يعني 16 دقيقة من حرق الدهون cardio مثل ما عودتكم دائما وأبدا. حيكون فعال جدا ومدته قصيرة وحتحسوا بالحرق. So عزيزاتي إذا كنتوا جاهزين خلينا نبلش فورا. Yes. So أول شي عزيزاتي نفتح القدمين بعرض المؤخرة، ننزل ونطلع، ننزل ونطلع، ننزل. Yes. Are you ready? جاهزين؟ Cross لل squat. Yes. برافو. كملي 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 كملي. آخر اثنين، آخر واحد. ريحي نفس، الإيدين فوق. هلا بدي إياكي يا عزيزتي إيديكي فوق، نزلتي. Yes. مرة ثانية. نفس. نفس. أفضل تمرين على الإطلاق Pop Fit 16، 16 دقيقة، لكن فعلا هتحسي كأنك اشتغلتي ساعة. جاهزة؟ Cross hand squat. Great job. برافو. ريحي نفس عميق من أنفنا ونعطي من تمنا. كمان نفس عميق من أنفنا ونعطي من تمنا. نتنفس. Yes. الإيدين مرة ثانية. Yes. حسي بعضلات الظهر. حسي بعضلات الظهر، دهون الظهر، الذراعين، وبنفس الوقت عضلات الفخذين. جاهزين؟ آخر وحدة. ليش عضلات الفخذين؟ الحرق والشد لازم يكون بكل مناطق الجسم. Cross. برافو. You can do this. آخر وحدة، ريحي. نفس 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 نفس. الطرف الثاني. مستعدين؟ ننزل على الأرض. اللي رح نعمله تمارين فعالة جدا بدون ما تعرض الكتاف. تك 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 تك، البطن جوا، برافو. فوق بس الكوع. تحدي نفسك لو كان التمرين مو سهل عليكي، okay؟ تحدي نفسك. التمارين الصراحة بحياتها ما حتصير اسهل، بحياتها ما حتصير اسهل، لكن انت حتصيري اقوى. جاهزة؟ معي 2 cobra، yes، 1 cobra، تك تك، هوب. المؤخرة فوق هالمرة، فوق خطوتين، مرة ثانية تحت، ضغط ضغط ضغط. برافو. نفس عميق من انفنا ونعطي من تمنا، كمان نفس عميق من انفنا ونعطي من تمنا. تحت تحت لسه ما خلصت. Ready؟ Downward dog. 1 2 فوق، yes، 1 2 فوق. حركة وحدة، ذراعين، صدر، بطن وظهر طبعا. تك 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 تك. ضغط على الكوع وطلعي، كوع وطلعي، كوع. فوق. آخر مرة، آخر مرة. Cobra cobra، تك تك تك. استمتعي فيها لأن هي آخر حركة على الأرض، آخر حركة على الأرض. Your last chance is here. Down down down. Yes. هلا عن جد we did it. مشية السعادة، رحلة السعادة. جاهزين؟ Yes، امشي. بس هيك فعلا حركي الكوع إذا بدك الخواصر يحترقوا. أمام فوق، أمام فوق. نفس، فعلا نفس، فعلا. Recovery. Yes. تك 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 تك. كأني في شيء أمامك وفوقك، فعلا في شيء. حسي، شدي عضلات الذراعين. Yes. امام وفوق وريحي. رخي الكتاف، رخي الايدين. نفس عميق. مرة ثانية. Yes. ايدينا على الخصر، رح نفتح ونسكر. Yes. مع الايدين. هوب. 3 2 1. Yes. نفس. You ready? Last round. آخر جولة. آخر جولة. Yes. بس هيك مع الإيدين. حسي بحريق الذراعين. شوي اتني الركب، شوي قعدة خفيفة. خليكي معلش. هلا بس ريحيهم شوي، كمان شوي، كمان وحدة، كمان وحدة. جاهزة؟ صحن الميكروفون. Yes, it's okay. فعلا نفس صبايا، فعلا نفس. شوي إطالة. الطرف الثاني. جاهزة؟ Oh my gosh! Jump! Jump! Hop! Last round. نفس. Go, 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 go. ما حدا يقعد أثناء ارتفاع نبضات القلب جدا، please. Yes. جهزنا الوضعية، قعدة خفيفة. Oh my gosh, that's finished. Oh my gosh، اخر شيء اطاله وما حدا يهرب. والله بعرفكم بتهربوا من الاطالة، ليش ما بعرف. خليكن please، السعادة هون. نزلنا شوي شوي وفتحنا وطلعنا لفوق ورجعنا الطرف الثاني. نزلنا شوي شوي، فتحنا، طلعنا لفوق، كمان طلعنا مرة ثانية. دفشنا المؤخرة لورا. نزلنا شوي شوي لتحت. الايدين هون، اللي رح ينتني ظهرها هيك تضل فوق كمان بيصير. okay، بدي ظهر مستقيم. وشوي شوي سكرنا وقعدنا. yes، فتحنا. ايدنا ورا والثاني مسكنا فيها الرقبة، الطرف الثاني. وريحنا. Yes, we did it, we did it. So عزيزاتي، هذا كان كل شيء لليوم. إذا عجبك الفيديو لا تنسي تعملي ال like والاشتراك بالقناة إذا كنتي مشاهدة جديدة. بحبكم كثير، اشوفكم بعدين، bye.